أحبابي، هذه قصيدة ليقول الناس الذين يجتمعون في مثل هذه الأعراس: والله نحن كنا كأننا في مأتم. لا يا أحبابي الكرام، أيها الأحبة، هذه قصيدة تقال في مثل هذه المجالس الطيبة. أبو جعفر المنصور كان يحفظ القصيدة من أول مرة مهما كانت طويلة، وعنده خادم يحفظها من مرتين، وعنده جارية تحفظها من 3 مرات. أبو جعفر أمير المؤمنين الذي بنى مدينة بغداد شرط على رابطة الأدباء ألا يعطي الشاعر على قصيدته إلا إذا كانت من قوله، أما إذا كانت من منقوله لا يعطيه شيئا عليها. فيأتي الشاعر ويكون قد نظم قصيدة من بنيات أفكاره، فيدخل على بلاط أمير المؤمنين فيقول له: أبو جعفر تحفظ الشروط؟ يقول له: نعم، إن كانت قصيدتي من قولي تجيزني وزن الذي كتبته عليها ذهبا، وإن كانت من منقولي لا تعطيني شيئا عليها. فيسرد الشاعر القصيدة كلها، فيقول أبو جعفر: إني أحفظها منذ زمن، أنا الذي نظمتها، كيف تحفظها يا أمير المؤمنين؟ يقول له: اسمعها. فيسردها أبو جعفر كلها، ويكون قد خبأ الغلام وراء الباب. الغلام يحفظها من مرتين، سمعها من الشاعر وسمعها من أمير المؤمنين فيسردها كلها، والجارية سمعتها 3 مرات فتسرد القصيدة كلها. فأصيب شعراء العراق بعقدة، فيقول الشاعر: أنا لست بشاعر. حتى جاءهم الأصمعي قال: ما لي أراكم كئيبين وقاتمين؟ قالوا: يا أصمعي، ننظم القصيدة من بنيات أفكارنا ليلة كاملة، فندخل على بلاط أبي جعفر وإذا به يحفظها والغلام والجارية. قال: دعوا الأمر لي، إن في الأمر خدعة. صلوا لي على الحبيب محمد. فنظم أعقد قصيدة كثر فيها من اللاءات والهاءات والتاءات والراءات والكافات. ولما سل سيف الفجر من غمد الظلام وتعرى الليل من ثوب الغلس، تنكر الأصمعي وتلثم ووضع شعرا مستعارا وعقصه ورفعه كالقرون، ودخل حافي القدمين يجر ناقته: السلام على أمير المؤمنين. قال: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. اصرفوا هذا الشحاذ وأعطوه. قال: سيدي، أنا لست شحاذا، أنا شاعر من أعراب الموصل. قال: تحفظ الشروط؟ قال: نعم، إن كانت قصيدتي من قولي تعطيني وزن الذي كتبته عليها ذهبا، وإن كانت من منقول لا تعطيني شيئا عليها. ويسترخي الخليفة وينظم الأصمعي قصيدته المعقدة فيقول: صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي وموللي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال: لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي. أبو جعفر صار يعد اللاءات، وإذا باللاءات أكثر من 3 ضيعه. يقول: والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي يا ويللي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا: انهض وجب بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طبطب لي، طب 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 لي. هذا طبطب له قلبه، لعمشوها البلوى هذا. يقول له: والرقص قد طاب لي، والسقف سق لي، شوا وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمري يصيح ملل في مللي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي. يلا، في زميلي صار له 5 سنوات يقول لي: يا شيخ والله الحز ما عاد أحفظها. قلت له: يا شيخ عم تاكل شنكليش
ولا خفف من الشنكليش. والعرب الله وكيلك ذبحهم السمن الأصيل والشنكليش، كثروا من حليب النوق. يقول شيخي ما في حليب نوق ولا سمنة عربية. هلا إذا جبنا سمنة عربية أصيلة أقسم بالله للمرة تقول والله مو طيبة، هي منين جايبها؟ صليتوا على الرسول. والعود دندن لي والطبل طبطب لي طبي طب لي والرقص قد طاب لي والسقف سق لي شوا وشاهشوا على ورقص فرجلي وغرد القمري يصيح ملل في مللي ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلل والكل كع. مرة دخلت على المحافظ وقع لي توقيع أصولا، قلت له سيادة المحافظ هاي التوقيع أصولا مثل قصيدة الأصمعي. قال لي مو حافظ قصيدة الأصمعي، فسردتها. قال والله سأمحو أصولا ونسلم الشقة لهذا الفقير. صليت على النبي. وذلك قصيدة نفعت واحد فقير بزماناته أعطيناه شقة. أيها الأحبة والكل كع خلفي ومن حويلي لي لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأذبل أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. تحفظها يا أمير المؤمنين؟ هذا أبو جعفر قال له ها؟ قالوا تحفظها؟ قال والله ما سمعت بها أبدا. يا خادم تحفظها؟ قال والله ما سمعت بها أبدا. أيتها الجارية؟ قالت والله سيدي ما سمعت بها أبدا. قال أيها الشاعر هات قصيدتك حتى نزنها ونعطيك وزن الذي كتبته عليها ذهبا. والله طبطب لي بوزارة الاقتصاد والمالية عندنا. فلما نظم القصيدة الأصمعي ذكي يعلم ما في خزانة الدولة، أخذ مال الدولة كله، أخذ خزانة الدولة، الجمل الأول الثاني الثالث. قال له خربت بيتي. قال له هذا شرط. فعند آخر خطوة تنحنح الأصمعي والتنحنح لا إرادي فتبسم ضاحكا. ما الفرق بين الابتسامة والضحك؟ ولا يوجد حشو بالقرآن. فتبسم ضاحكا. هذه وظيفة عندكم يا إخواني من لبنان. ما الفرق بين من يبتسم وبين من يضحك؟ فتبسم ضحكا من قولها. فيا أحبابي الكرام قال هذا هو الأصمعي يا سيدي أمط اللثام. قال لا أمط اللثام. فأماط اللثام رغما عنه. قال كيف تجرأت في مجلسنا وبلاطنا يا أصمعي؟ قال نعم يا سيدي إنك بفطنتك وحذاقتك قطعت أرزاق الشعراء. قال أعد الخزنة. قال لا أعيدها حتى تعطي الشاعر على القول والمنقول. قال لك ذلك؟ قال ولك خزانة الدولة. وعندئذ فرج الله عن الشعراء. اللهم فرج عن العريس أحمد في ليلته يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. حياكم الله.